الديسير هذا يفكرني في صغري، كانت تديرهن عمتي بزاف، وانا اليوم حبيت نشارك معكم الوصفه. في مقله نديرو شويه زبده، تفاح، السكر، ونزيدو لهم شويه ماء، نحطوهم يطيبوا مليح حتى يولي طري التفاح. في هذا الوقت نحكمو كاسرونه نديرو فيها الحليب، السكر، صفر البيض، النشا، نطيبوها فوق النار، وكي توجد نزيدو لها شويه زبده ولا فاني. نوليو للتفاح تاعنا نسيو نكسروه شويه بالمغرف ولا بفرشيط، ونروحو نطلعو بياض البيض اللي بقى لنا بشويه سكر. جامع المقادير راح نخليهم لكم مكتوبين لتحت، وحبيت نقول لكم بلي التفاح تقدروا تعوضوه بالنجاس ولا بالخوخ. نحكموا لي غام كان تاعنا ولا مول كبير، نديروا لا كريم باتيسير، طبقه تاع التفاح، وفي الاخر لا ميرينغ. ندخلوهم للكوشه حوالي ربع ساعه، شعلوا لهم من التحت، واذا حبيتوهم حموره زيدوا شعلوا لهم من الفوق، دخلوهم للثلاجه يبردوا مليح ويكونوا جاهزين.